السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كدايرين بخير؟ كلشي مزيان. اليوم غادي نحاول نشرحو إن شاء الله les effets de complaisance et de cavalerie. اش كتعني؟ Cette règle suivant laquelle la provision n'est indispensable qu'à l'échéance à donner naissance à des pratiques contraires au but recherché par le législateur. La règle ديال هاد لا لتر دو شونج اللي الفلوس ما كيوليو ضروريين يكونوا عند لو تيري حتى لاشيونس، خلات دي براتيك اللي هما كيعاكسوا هذاك الهدف اللي من اجله صوب المشرع هاد لا لتر دو شونج. Une première pratique consiste en ce qu'on appelle les tirages en l'air. أول ممارسة اللي هي كونترير لداكشي اللي كان منتظر من هاد لا لتر دو شونج بار لو ليجيسلاتور هي هاد لي تيراج اون لير. شنو هما هاد التيراج اون لير؟ سي لو فيت دو تيري دي لتر دو شونج sur des personnes imaginaires. C'est une pratique susceptible de sanction pénale. يعني كدير واحد لا لتر دو شونج على واحد لو تيري اللي ما كاينش inexistant، ما كاينش في الوجود. Mais la pratique la plus répandue pendant les périodes de crise financière est celle des effets de complaisance et de cavalerie. الممارسة اللي كتكون بزاف كيديروها بزاف في الأوقات ديال الأزمات المالية هما هاد les effets de complaisance et de cavalerie. اش كيعنيو؟ Ce sont des traites créées pour constitution de trésorerie. هادو كيصاوبوا هاد لي تريت باش يولي عندهم الفلوس في لا تريزوري. ما عندهمش فلوس كيصاوبوهم غير باش ياخذوا الفلوس يوليو عندهم فلوس في لا تريزوري. كيفاش؟ sans cause juridique sans provision، يعني بدون واحد السبب قانوني. هي لا لتر دو شونج خاص ضروري تكون لا بروفيزيون. شنو هي لا بروفيزيون؟ هي لا سوم دارجون اللي كتكون في هذيك لا لتر دو شونج، وفي المقابل ديالها كاينه لا فالور فورني. لا فالور فورني هي اللي ملي كيفورنيها الفورنيسور الكليون ديالو كيكون في المقابل ديالها لا بروفيزيون. هنا في هذه الحاله ديال لي زيفي دو كومبليزونس اي دو كافالري ما كايناش هاد لا بروفيزيون، يعني ما كايناش ديك لا فالور فورني de façon illicite et dont l'auteur est passible de sanctions pénales. اللي كيصاوب هاد لي لتر دو شونج sans cause juridique يعني sans provision كيكون معرض لواحد العقوبات جنائية. elles sont nulles كيكونوا ملغات ما عندهم حتى شي قيمة parce que illicite et non pour défaut de provision كيكونوا غير قانونيين حيت ما فيهمش لا بروفيزيون. لا براتيك دو لا تريت دو كومبليزونس اشنا هي هاد لا براتيك هاد الممارسة؟ se résume de la manière suivante. نقدروا نلخصوها بهاد الطريقة هادي. un commerçant qui a besoin urgent de liquidité، واحد التاجر اللي خاصو الفلوس ما عندوش الفلوس، اش كيدير؟ وكيكون عنده داكشي urgent يعني خاصو الفلوس ضروري في واحد اللحظة تي. qui a un besoin urgent de liquidité tire une lettre de change et la présente à un ami commerçant. اش كيدير؟ كيصاوب واحد لا لتر دو شونج بالسمية ديال واحد صاحبو حتى هو كوميرسون اللي هو لو تيري كي انسولفابل. لو تيري صاحبو حتى هو ما عندوش الفلوس باش يعطيه زعما الفلوس، وكان عنده الفلوس اصلا يعطيه بلا هاد لا لتر دو شونج. ولكن اش كيديرو؟ هاد لو تيري كي انسولفابل مي كي اكسبت دو لا سيني بار كومبليزونس، كيسينيها بار كومبليزونس واخا هو داك صاحبو ما كيتسالش ليه الفلوس، يعني بحال الا كيتفقوا بيناتهم بيان كي ني اوكون ديت ا سون ايغار، واخا ما كيكون كيتسالو حتى حاجه كي اكسبتي داك لا لتر دو شونج، ولكن كيكونوا صحاب كيكونوا فاهمين. اش كيوقع؟ aussitôt le tireur l'a fait escompter par son banquier et bénéficie ainsi d'un crédit à court terme. مني كي اكسبتي لو تيري هذيك لا لتر دو شونج وكترجع لو تيرور
اش كيدير واحد هو خاصو الفلوس اورجون، مثلا لو ديلي ديالها حنا دابا مثلا في لو 30 في لو 27 9 لاشيونس ديالها حتى لو 31 12، هو كيمشي كي اسكونطيها هذاك لو تيرور، بحال زعما راه مثلا راه كيتسال لهذاك صاحبو الفلوس، كيمشي كيديها كي اسكونطيها، ما كيعطيوش لا فالور ديالها كلها، كينقصوا داك لي زاجيو لي كوميسيون ديالهم بلس لي زانتيري، وكيعطيوه هذاك الشيء اللي بقى. كيشد هو الفلوس، ها هي التريزوري ولات عنده فيها الفلوس، يعني ما كيبقاش عنده داك النقص في الميزانيه. مني كيوصل ليشيونس، دابا هنا حتى لحد هنا ما كاين حتى مشكل، حيت البنكه هي اللي خرجت الفلوس من عندها، بحال عطاتو واحد الكريدي دارت ليه لاسكونت. هاد لاسكونت راكم كنتو قريتوه في الكونطابيليتي جينيرال، كاين لي ريدكسيون كوميرسيال رابي ريميز ريستون، وكاين لي ريدكسيون فينونسيير فيهم لاسكونت. الوغ ملي كيوصل ليشيونس لي التاريخ خاصو اصلا هو يتخلص فيها، هذيك البنكه اللي كانت سبقات ليه الفلوس ديك الساعه كتولي هي الحامله ديال داك كتولي في الملكيه ديالها، اذا خاصها هي عاوتاني تخلص في داك الفلوس. aucun problème ne se poserait si le tueur verse ou tirer les fonds nécessaires. ما كيكون حتى مشكل الا هذاك لو تيرور اللي النهار الاول كان خاصو الفلوس كيعطي لصاحبو الفلوس، كيقول ليه هاك هادو فيرسيهم في الكونت ديالك، باش الوقيته اللي البنكه تجي تاخد الفلوس ديال ديك لا ليتر دو شونج تلقاهم وتاخدهم ومريضنا ما عنده باس. هنا ما كيكون حتى مشكل. او سي لو تيري سولفابل، ولا كان الفلوس الا كان هذاك لو تيري عنده الفلوس كيخلص هو il paye la traite en consentant ainsi un crédit au tireur، يعني كيخلصها وكيبقى هو كيتسال لهذاك صاحبو لو تيرور كيتسال ليه ديك الفلوس ديال ديك لاطر دو شونج. دون سي كا لا تريت دو كومبليزونس اي تو افي ليسيت، قانونيه 100%، ما كاين حتى مشكل فيها. سي ce qu'on appelle ce qu'on peut appeler les bons effets de complaisance. هادو هما النتائج المزيانه ديال هاد الكومبليزونس هادي كيتروج القضيه. ولكن هادي في الحاله الا كان الفلوس مني وصلنا لشيونس لو تيرور عنده الفلوس عطاهم لو تيري قال ليه فيرسيهم باش البنكه تاخد فلوسها، ولا لو تيري عنده الفلوس خلى البنكه تاخد فلوسها وبقى هو كيتسال لصاحبو، هنا ما كاين حتى مشكل. مي لا سيتوياسيون ريسك دو سو كومبليكي، يقدر هاد الحاله هادي تتعقد في حاله اذا ما على شيونس لو تيرور نو ديسبوز با دو فون افيرسي او تيري، هذاك لو تيرور ما عندوش فلوس، هذاك الفلوس اللي كان خدا خسرهم مشاو وعاوتاني رجع لا سيتوياسيون اللي كان فيها في الاول زيرو درهم، ما عنده حتى حاجه. دون سو كا il tire une autre lettre qu'il faut accepter, qu'il fait accepter par le même tiré ou par un autre commerçant، عاوتاني كيصاوب واحد لا لاتر دو شونج اخرى بار كومبليزونس اللي ما فيهاش داك لا بروفيسيون، وكيصيفطها لواحد لو تيرور اخر، واحد لو تيري اخر باش ياكسبتيها، واحد صاحبو اخر ولا نفس هذاك صاحبو، ولكن هنا باش كيصاوبها بواحد المونطون كتر من الاولى. علاش؟ باش ملي كي elle a fait escompter pour obtenir les fonds à fournir au premier tiré et ainsi de suite. علاش كيدير اكثر من الاولى؟ باش كيديها كي اسكونطيها وكياخد الفلوس وكيخلص لو تيري هذاك الاول على لاتر دو شونج نيميرو 1 كيخلصو في الفلوس ديالو وكيبقى ليه عاوتاني شي بركه هو واش يخدم. Par ce chevauchement, ces effets de complaisance deviennent ce qu'on appelle des effets de cavalerie. هاد les effets de complaisance كيوليو des effets de cavalerie. Le plus souvent, durant les périodes de difficulté économique، مني في غالبية الأحيان مني كيكونوا هذوك الأوقات اللي كيكونوا عصيبة اقتصاديا على التجار، ces tirages se font de manière réciproque, c'est-à-dire que les commerçants tirent indéfiniment les uns sur les autres. ملي كيكونوا داك الأوقات اللي صعبة شوية اقتصاديا، التجار انت دابا مثلا صاحبي انا كنصاوب لا لاتر دو شونج كنعطيها لك انت كتاكسبتيها، وانت عاوتاني كتصاوب لا لاتر دو شونج كتعطيها لي انا كناكسبتيها،
انا كنديها اسكونتيها وانت كديها اسكونتيها، كنروجو بها على ما يوصل ليشيونس ديالها. et on est alors en présence de ce qu'on appelle les tirages croisés. هادو سميتهم لي تيراج كروازي، يعني انا كندير وحده عليك انت وانت كدير وحده عليا. غادي نحبسو حتى لحد هنايا لي غارونتي دو بايمون دو لا كارت دو شونج، غادي نشوفهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. هاد الفيديو هذا درتو غير على لي زيفي دو كومبليزونس اي دو كافالاري. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون ديال لي زيفي دو كومبليزونس اي دو كافالاري. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، غادي نجاوبكم. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.